السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير الديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على المباراة هذه، المباراة تاع اللي الناس يقول لك تكلموا كيف انتم يا خويا. حقيقة يجب نتقبلوها، ليس وين نتقبلوها، لازم تتقبلوها ويتقبلها هذا المشرف تاعكم. ليس له أي تكتيك ولا خطة ولا أي شيء، نفس النهج 4-3-3 بدون خطة وبدون تعليمات. من ينتقدني يعطيني مباراة كان هذا المشرف قوي تكتيكا وسيطر على المباراة. غير يقولوا لنا برك à part خلونا مباريات البرازيل مع السنغال 1-1، برازيل مع السنغال 1-1، برازيل مع السنغال 1-1، باش يكون على بالكم، هذه باش يكون على بالكم، برازيل مع السنغال 1-1. ايوا الله غالب، اش غادي يدير دروك؟ يعني تبقى تشوف فيها، يعني تشوف فيها كيما هكا. البرازيل 74 دقيقة كالين لاس كالينا لاس والله لاس. الله راهو رابحين البرازيل، السنغال رابحة 3-2، كانوا خاسرين كاليزاو 3-2 رابحين. كانوا 1-1 première mi-temps، كانوا 1-1 première mi-temps، كملوا 1-1. هيا la deuxième mi-temps راهم، انا نتفرج فيها ما نكذبش عليكم، باين نطرطق من راسي ولا équipe تاع 2019 هاكا ميتا نسمع بلي التجديد، هاكا ميتا نسمعو التجديد بين جدو بين عاودو بين نكسبو ثقة. هاكا ميتا رانا نسمعو تاع بين نكسبو ثقة، والله العظيم مكاش. وعاد نتوما ماشي باغيين تعترفوا. هادي نقول لكم الله غالب، الله غالب. الناس كي خرجت كيما هكا راهي بزاف، والله لا بزاف. راه اليو سيسي مشيط البرازيل، راه مشيط البرازيل، والله لا مشيط البرازيل. واش ديروا حسابكم باللي حنايا اوغندا ما قعدنا باش ماركينا لها، اوغندا ما شحال قعدنا باش ماركينا لها. خلوه يخدم، خلوه، قولوا لنا ديك الكلمة تاع خلوه يخدم، قولوها لنا. يا ودي ما هذيك عند المدربين الكبار يقول لك الشوط الثاني هو شوط المدربين. يعني شاهدنا حنايا الدقيقة حتى 54 دقيقة منتخب تونسي متفوق تكتيكيا، يعني منذ بداية الشوط الثاني. هذه كما قلتها لكم، هذه هي. دابز مع كاش اونتي، دابز مع كاش واحد، دابز. انا نقولها لك، دابز ما كاش واحد، دابز باش partie تحبس، دابز ولا طفو الضوء. كانوا يتشكلوا علينا ناس فاقت، اي الناس اللي تعرف بولا فاقت، ما رايح دير والو. انا نقولها لك coupe du monde والله العظيم، qualification coupe du monde والله ما غادي دير والو خويا. هذه تونس فانيك، تونس راني نقولها لك، راني نقول لكم هذه تونس برك، هذه تونس برك خويا. ايوي اش غادي دير خويا؟ عرفنا البوله، عرفناها، ولينا ما نعرفوش، نبغو نهضرو كي رانا نلعبو ماشي عارفين، نبغو نهضرو كي رانا نلعبو ما راناش عارفين. والله ما تقضب والو خويا، والله ما تقضبها كاع. والله ما تقلبها، انا نقولها لكم. هذه من التالي. والله ما قضية اللعابة، أمنوني بالله، والله ما قضية اللعابة، أمنونا بالله، والله ما قضية اللعابة، والله لا. مدرب مش عارف كيفاش يبلا، المدرب انت تشوف ما يعرفش يغير تخطيطه. هذه هي صدق أو لا تصدق. شوبير قال لي واه خويا صدق أو لا تصدق. واه رجال شيطت البرازيل. وذاك المعلق normalement يديرو في جاب الخواطر، والله العظيم. هي شوف خروج، شوف مين خرج بن طالب، خرج زروقي. وين بن طالب تحرر، خاطر كان مبلع عليه، يلعبوا نفسه يعني. وين أصبح يلعب أكثر حرية جعله يغطي تقريبا كل الوسط الملعب وحده. نتمنى أن هذا المدرب يفهم ذلك، بالك يفيق، بالك يفيق، بالك يفيق، بالك يفيق. ها وين راه بن طالب، وين راه يتحرك يعني بطريقة جيدة. إما قصد قلنا اللعابة برك. والله الشعب أغلبية تاع الشعب تخليه يتفرج بيشوف عوار، أغلبية الشعب. بالك محيوز أثر شوية على، أثر في التشكيلة mais ما لعبش، ولكن نعاود لكم بمثل هذا المستوى وباللاعبين يعني وبمدرب انتهت صلاحيتهم، لا داعي بالحلم بالتتويج الكامل، لا مكان لبعض اللاعبين، ما عندهمش مكانه تاعهم، ما عندهمش مكانه تاعهم، ما عندهمش. كاين لاعبين ماشي، والله ما قضية تاع لعابه. نقول باللي بصح من بعد نعاود نولي نعرف باللي يا ودي ماشي قضية تاع، لا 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 يا خويا، لا. هي شوف البرازيل كي تشوف كيسموها السنغال، كي تشوف تروح تشوف السنغال كيفاش راهي معذبة البرازيل، تفيق تفيق خويا تفيق. كي تشوف السنغال كيفاش راهي معذبة البرازيل، قال ولا يقول لك البرازيل ذاك مؤمن، ولا يقول لنا السنغال دارت match nul، يا ودي تربح هذيك، لعبوا لك deuxième équipe، روحه لعبت لك deuxième équipe السنغال، هذيك خطره لعبوا في السنغال. شو اليوم برازيل روح مالك، هذه بزاف بزاف بزاف. حنا اللي قلنا حنا باش نبانو كبار ونبانو غير الصغار، اللي قلنا غير الصغار نبردو معاهم يعني باش نروحو هكا ندمرو هكا يولي عندنا هذا مكان. هامي surtout جماعة تاع خلوه يخدم، ها خلوه يخدم، الله يجعل يقعد 2040 يا ربي، يا ربي 2040 هاكا في طون نجيبو كاع صوالح، كاع نجيبو الذهب، النحاس، الحديد، السحم، نجيبو كلش كلش نجيبوه. هذه هي تقلب ورقة وستيلو، نخسر عليك ورقة cahier و stylo، ونقول بالك نسجل نقاط ايجابية، طاف طاف طاف. الله يسهل عليكم، الله يسهل، الله يسهل، الله يسهل. والله العظيم يا بزاف. عاد كتب لي قال لي كولومبيا وربحت الالمان 2-0. عاودي الالمان هي تبديها، عاودي مع الشيطان. الالمان ما داروا عليها اعلانات، ما داروا عليها الالمان، قعدوا تبعوا في الالمان دروك. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonner معنا، وربي يحفظكم خاوتي وصحيتو.